يا جماعة نرسم سيركل كده اهو، تمام. واحد المحل يعني، وأحسن حاجة تبقى الريديت شايف، تمام. وصلنا سيركل، عندي كده بقى السنتر، نعمل السنتر، هنرسم منه الراديوس. هاي سامي، نستمع حي. بص يا سلمى، احنا رسمنا سيركل مثلا، ممكن نفتح كامبس على 5 ورسمنا سيركل 5 مثلا او 6، اي حاجه بقى، اي سيركل وخلاص، وعملت منها راديوس، تمام. دلوقتي مفيش مشكله، تمام. دلوقتي انا عندي انجلز عايز ترسم بقى، يعني هنكتب مثلا اي انجلز دلوقتي نرسمها مع بعض، فانت تختاري اي انجلز بقى ونبدا نرسمها مع بعض. اول انجلز عايز ترسميها كام؟ اللي هي كانت حضرتك كنت شرحها قبل كده، اللي هي كانت 72، تمام. 72 احط دلوقتي انا السن اللي هو الفيرتكس، تمام، عند السنتر هنا، شايفه السن ده هنا كده، شايفه، واخلي الزيرو على السيركل نفسها. زيرو فين؟ فين الزيرو؟ على الريد لاين اهو، شايفاه زيرو، هو ده بقى اللي هنحسب منه بقى، ماليش دعوه بالزيرو التاني بقى، ليه دعوه بالزيرو ده؟ فدلوقتي انا محتاج 72، تمام. فين 70؟ ادي 7 اهي، 2 يعني بعديها 2 داشز، احط هنا كده بوينت، تمام، كده بقت 72. نزل من انا بعيد كده واجيب المسطره بقى، اوصل بين البوينت اللي انا عملتها دي والسنتر بقى. ارسم يلا كده. عملتها تمام، عملتها، وصلتي؟ اوصلها بقى كده اهو كده. ده ايه؟ ده اول سيكتور. اول ايه؟ اول سيكتور. المشكله بقى عندك انت رهف بقى، الرسمه اللي جايه بقى هتبدا منين؟ هنبدا منين الرسمه اللي جايه بقى؟ فده اول سيكتور، تمام، خلاص، ده اول سيكتور اهو. ده بقى ما ينفعش بقى ارسم منه بقى، من ما ينفعش ابدا. انا بدات الزيرو منين؟ بدات الزيرو من هنا، صح؟ من المكان ده. الزيرو اللي جاي بقى يبدا من اخر حاجه انا وصلت لها، فانا رسمت كل كده ده لغايه ما وصلت فين؟ 72 كان اخرها فين؟ كان اخرها هنا. يبقى الزيرو الجديد بتاعي بقى هنا، وهو ده اللي هرسم منه الانجل اللي بعديها. تمام، يعني ينفع الف الكراسه، وينفع الف الكراسه، وينفع الف نفس البروتراكتور نفسها كده، يعني البروتراكتور بتاعتي اهي اهي، تمام. فانا بقى الزيرو بتاعي فين؟ الزيرو بتاعي اللي هو ده شايفاه ده، هخليه فين بقى؟ هخليه بقى عند انا اخر السيكتور خالص اهو،
وابدأ بقى ارسم الانجل اللي بعدها بقى. الانجل اللي بعدها كام؟ 108 كام؟ 108. تمام. طيب فين الزيرو بتاعي؟ اهو مش دعنا بالزيرو الناحية التانية، يزعب زيرو هنا. امشي بقى ورا الزيرو ده. زيرو 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 108 يعني 110. تمام. ماينس منها تو داشز يعني تبقى هنا كده. طبعا دي بتكتب مش مظبوطه، حاسس ثبت. يبقى 108 هنا الحته دي. اجيب بقى احوش البروتراكتور كده بتاعتي، اجيب الرولر وصل بقى بين البوينت دي هنا ووصلها بدي خلاص بالرولر، ودي تبقى السيكتور التانية. يعني دي تبقى السيكتور التانية. هوصل كده بس انا لما عملتها مش جايه لاخر سيركل، مش جايه عند الخط بتاع سيركل النهائي. مش مشكله تيجي بره تيجي جوه، المهم انت محتاجه ترسمي بس السيكتور. يعني لو جت هنا بره البوينت هنا بره برضو انا ارسم اللي جوه بس، مش دعوه. جت جوه هنا برضو انا ارسم بس اوصل لغايه اخر السيركل. يعني لازم اكمل السيكتور كلها. يعني مش دي ما ينفعش اخليها يعني مش لازم اخليها لغايه السايد بتاع السيركل، لغايه السيركمفرنس اللي هو الخط الاحمر الاوت لاين اللي بره ده. تمام. ودي السيكتور الثانيه. تمام. زيرو بقى اللي هبدا بيه تاني فين؟ فين الزيرو اللي عليه الدور؟ اخر حاجه اخر حاجه نوصل عليك هي دي هتبقى الزيرو بتاعي. فينفع اعمل روتيشن للنوت، يعني اجيب النوت الفها بقى، يعني الف الكراسه كلها كده. تمام. اقلب الكراسه مثلا وابتدي اعمل تاني، او اجيب المنقله بقى. احسن حاجه ان انا اقلب الكراسه بدل ما اقلب المنقله كده، اللي هي البروتراكتور دي اهو. احطها كده، شوف الزيرو بتاعها فين. اهو. محتاج بقى انجل كام بقى؟ دي كانت 108 ودي كانت 72. اللي بعدها كام؟ اللي بعدها 64. كام؟ 64 كام؟ مش سامعك. 64 ماشي. ادي 64 اهي، يعني قبل دي الداش اللي في النص دي 65، قبلها كده ب 1 داش كده بقى 64. احرك كده بقى، هجيب الرولر بتاعتي برضو. معانا رهف ولا لا؟ شايف البوينت بره، بس انا مش مهم بقى ان البوينت بره، المهم عندي ان انا هرسم ايه لغايه السيركل بس. دلوقتي هعمل لاين من السنتر للبوينت، مش هطلع بره، مش هوصل للبوينت بره، اخري بقى اللاين بتاع السيركل اللي هي السيركمفرنس. تمام. والسيكتور الجديد اهي، ممكن بقى نلونها بلون تاني. اخر سيكتور بقى لو كانت دي الاخيره يبقى اوريدي خلاص هي اترسمت بقى وجاهزه اهي. مش هرسم بقى، مش هعمل لها انجل ولا اي حاجه. يعني عشان اتاكد اعملهم كلهم بلس. برافو عليك. ايوه هم كلهم بلس، ونكتب كل واحده جواها ايه. يعني كانت اول حاجه مثلا انجلش، نكتب جواها انجلش، بعد كده ماث، نكتب ماث، سوشيال ستادي، فيرست، سكند، ثيرد. تمام.